هنا نلعب مباراة مصيرية للذهاب إلى المونديال، ليست هي مباراة تصفوية لأفريقيا. يا لكأس سيدي أفريقيا. الفاضل، يا سيدي الفاضل، يا سيدي الفاضل، الحكم ارتكب خطا، OK، ارتكب خطا انا في اعتقاد لقطة الهدف الاول، لكن ما نحملوش كامل المسؤوليه. المسؤولية يتحملها المنتخب، يتحملها المدرب، لانه عندما بدات المباراه، مانيش حاب المباراة تاع الكاميرون هذه، بدات المباراة يا سيدي الفاضل كنا متاهلين لكاس العالم حتى دقيقة 23 ولا دقيقة 13 سجلوا الكاميرون، ولينا متعادلين، ماشي ما كناش خارج المسابقة. رحنا ل 117 minute ماركي توبا، ولينا متأهلين لكاس العالم يا ناس. حتى الدقيقة 123 كنا متأهلين لكاس العالم. واش صرا؟ كي نتكلموا على التكتيك، خير درنا في التكتيك، راك تحللنا شيخ، وهذا المدرب وها واش دار، وال joueurs طلعوا هبط ال bloc وطلعوا وخمم المدرب تاعنا اللي يدي 208 اورو، هذا اللي حب يتحصلوا في شي قصامه، قاعد فرحان مع اللاعبين. عندك une balle c'est touche باش une balle arrêtée، les ABC تاع ال football، انك انت قلتها لي en off شيخ، قلتها لي en off، و les joueurs اللي تكلموا قالوا لي en off، دير un pressing haut، ما تخليش le porteur يعني حامل الكره يتحكم في الكره تاعو. بقاو لك 10، اسمح لي شيخ. نزيد نعاودها لك. بقى لك 10، اي justement، بقى لك 10 ثواني. نزيد نعاودها يعني لك. jusqu'à فرضا انه قاسامه هذا هو اللي دار كلش باش وعطيتك كل الدلائل انه اخطا، ممكن تروح تقدير مش فضيحة تحكيميه كيما لامبتي في قضية السنغال جنوب افريقيا، البالون يضرب في ال genou ويقول ضربه جزاء و la FIFA عاودت الماتش. ماهوش هذا الخطا الكبير اللي حبوا يصوروه les Algériens. المدرب اللي عندنا احنا اللي يدي 208 اورو، 8 salaire parmi les autres راح la Coupe du monde، هذا المدرب ما جيراش les 10 secondes pour une touche ولا ما يهمنيش فيه، مسؤول هو يتقاضى اجر باش انا بالعامية رفيق راني حابس، بالعامية راني حابس في ملاحظة قدمتها، قلت انه الحكم هذا ارتكب خطا تقديري منح إيه في oui في oui. لقطة الهدف الاول. نحبس هنا في لقطة الهدف الأول، نقول أنه لو لم يحتسب ذلك الهدف لكانت المباراة في مجرى آخر. هذه بكل صراحة، لأنه المنتخب الكاميروني ماشي قوي لدرجة أنه يجي يفوز عليك هنا. ماشي قوي، ماشي قوي وفاز عليك، فاز عليك، OK، ماشي قوي وفاز عليك، ولكن نفهم معاك. كان un post دارو un journaliste allemand، يقولوا صحاب la VAR في الهدف الاول ما قدروش يشوفوا ال replay في الوقت. attends، كان problème تاع la VAR عندنا حنا، صحاب la VAR ما قدروش، l'arbitre شافوا ماشي ما كانش خطا parce que لعبت على جزئيه، ماهوش خطا كبير، مش خطا كبير. لو كان عيطوا له la VAR لو كان راح ربما يلغيه. المشكل كان عندك انت، احنا ما عندناش قاعدين بلاسيو la VAR في الجزائر، خافوا ربي. شو الناس كامل تطوروا، احنا مش متطورين، ما حبيش نتكلموا على نفوسنا. le post تاع le journaliste allemand هضر مع les arbitres تاع la VAR يعرفهم، قال لهم ما شفناش replay à temps، كاين problème. هاو واش صرا، نعطيك دليل على انه ماشي هو. في لقطة ماندي مع مبولحي راح la VAR وما بقاش ضربه جزاء. نحي قاسامه، لانه الاخطاء التقديريه، واسمح لي كي فتحت الملف ما تقوليش نغلق الملف. فتحت الوقت رفيق للاسف. في الاخطاء التقديريه ça fait partie du jeu، هذا هو القانون. la preuve قاسامه دا فيفا داتو المونديال. واش arbitre رفيق؟ معليش راح arbitre والو رفيق. ما arbitre هو يحوس رفيق. يا سي يا رفيق، خاف ربي يا رفيق. واش arbitre؟ اسمح لي شيخ. واش arbitre؟ قول واش arbitre؟ يا شيخ. قول لي واش arbitre؟ doucement doucement. معليش. doucement. قول لي رفيق واش arbitre؟ doucement doucement. arbitre قطر. doucement قطر. éliminé مع la Hollande. ومن بعد واش هذا واش arbitre؟ ما تسمى مباراة. oui. يا شيخ عيب. وريني قسامة. اسمح لي شيخ، والله العظيم قالوا لي تكلم بهذه الطريقة ما نامش. اسمح لي شيخ، اسمح لي، بالعقل برك بالعقل. هذا الحكم راح يحوس، يتسمى راح la Coupe du monde. يعني بالمنطق ما تهضرليش، انا نعرفك لاعب كبير والتخمام تاعك ارقى من هذا الشيخ، ارقى من هذا. لا. تقول لي دوك تكملنا نجاوب. arbitre قطر، صافي راك تقزم في قطر. لا، arbitre un match pour moi انا المباراة ما عندها aucun ما عندهاش يا ناس لو كان الخطا لك. واول المستبعدين رفيق، راه اول المستبعدين من هو قائمة قسامة الحكام. اول المستبعدين من اول المونديال. ولا اخر المستبعدين، la liste عندي اللي راح نعطيها لك كامل. نعطيك بلا اصحاب la VAR، هذا l'arbitre زيبار اللي دار الماتش تاع l'Uruguay الغانا، اللي دار la finale تاع في la Coupe arabe. سيكازوي. راح حتى هو راح. هذا الحكم قاسامه لو الخطا جسيم كما كنتوا تقولوا انتم يحبسوه وما يدوش la Coupe du monde، ما يدوش même pas la Coupe du monde. le fait يروح la Coupe du monde ça veut dire تعترف الفيفا بلي حكم رفيق. عادل.